عدنا. Nice, man. وصلنا لهاد Yeah, it's nice. وصلنا لهاد القنت اللي نقصيو فيه، واحد القنت اللي شوية بعيد على ال port، شوية بعيد على ال guests، الزوار اللي كيكون عندنا في bateau. واحد القنت زوين فيه واحد ال coffee shop صغيور هنايا. كاين هذا المحل اللي كيبيع لك تخربيق، souvenirs ديال البحر وتخربيق اللي كتحتاج في الباطوات. وحده حاطين كيف ما كتشوفوا تما اشهارات ديال الباطوات للبيع. وهذا كاين واحد اخر اللي كيبيع لكم تخربيق ديال الغاطس، scuba diving. وهذا المحل helicopter tours. وهذا ال restaurant اللي غادي له هو هذا اللي حنايا، سميتو سورينتو، شوية restaurant طالياني. طالع شويه، كتريح شوية الفوق، كتشوف ال pier، كتشوف الياخت والبطوات اللي مبلاصين. كاين واحد باقي عاقل، كاين واحد ال helicopter pad تما، الهليكوبتر كينزلوا. قنت زوين، calme، شوية بعيد على البشر. ال bateau ديالنا راه هو فين بعيد، يقدر يبان لكم. والبحر شحال زوين، قضية الربيعه طبيعه. It's good. Coconut. Good stuff. Good stuff. مع الصهد، الكوكا مزيان، هادشي دارت المزيان. المهم ريحنا في هاد ال restaurant، وصلنا ليه، سورينتو. الشباب خداو شوية الكحول، انا بطبيعة الحال خديت مونادا، كنشربش. Mais قلت راه ندوي بين ما كنتسناو في الماكله، ندوي لكم شوية على ال Great Barrier Reef ونعطيكم معلومات اكثر عليه، حيت كاين اللي ما تيعرفوش واللي ما عمرو سمع به. Mais راه ال Great Barrier Reef اللي واحد الحاجة اللي من عجائب الدنيا السبع. Great Barrier Reef معروف بزاف عند بزاف الناس في العالم، وبزاف الناس كما قلت لكم كيجيو من بعيد باش يشوفوه. Great Barrier Reef هو اكبر سلسله مرجانيه في العالم. جات قبل السواحل ديال استراليا، كتعطيهم واحد الحماية كما كيقولوا، داكشي علاش كيسميو barrier. هو بحال مدينة تحت الماء عامرة بالحياه. الطول ديالو واحد تقريبا 2300 كيلومتر، راه ضخم بواحد الطريقه، واحد الدرجة اللي ما كتصوروهاش. المرجان اللي فيه كائن حي، يعني كما كتعرفوا المرجان راه حتى هو عايش، وهذا ماشي حجر. وكاين بلايين ديال الكائنات اللي عايشه تما، كاين حوت، كاين كائنات دقيقة اللي كتعاون داك المرجان في النمو. هذا الحياة البحرية ديالو راه كبيرة بزاف، كاين اكثر من 1500 نوع ديال الحوت والسلاحف والحيتان والقشريات. كاين شي انواع د الاسماك اللي ما تلقاهمش في حتى شي بلاصة في العالم، كاين غير في ال Great Barrier Reef. مثلا كاين واحد السلحفات اللي كيسموها السلحفات الخضراء، كتعيش وكتاكل في هذا المرجان هذا. كاين ايضا واحد المرجان اللي كيتغير اللون ديالو على حساب درجه الحرارة ديال الماء. فاش كيكون الصيف كيكون اللون ديالو في شكل، وفاش كيكون الشتاء كيكون اللون ديالو في شكل اخر، وعلى حسب الحراره. وكاين ايضا المرجان اللي كيموت. فمرجان بطبيعة الحال ملي كيقيسوا الانسان ولا ملي كيطرى ليه شي حاجة كيصفار وكي كي كيموت. وهذه من واحد المشاكل اللي كيهددوا الحياة البحرية اللي ديال هذا ال Great Barrier Reef، حيت كيواجه مخاطر كبيره. كاين التلوث، كاين الصيد الجائر، كاين التغير المناخي، كاين ثقب الاوزون. كاين واحد ثقب الاوزون فوق الاستراليا، داك الشيء الاستراليا ديما سخونه. والعلماء كيتوقعوا بانه هذا المرجان غيفقد تقريبا 90% من الحجم ديالو بحلول سنة 2050 الى ما العالم ما اتخذش اجراءات ديالو بخصوص حماية البيئه. وهذا كاين بزاف د الحوايج اللي كيقدروا الناس يديروا. فكاين كما قلت لكم، غنوريكم drone footage، وكما كتشوفوا كتقدر تطير فوق بطيارة فوق هذا المرجان وتشوفوا، حيت هذا المرجان راه كبير لدرجة انه كتقدر تشوفه من الفضاء. يعني محطة الفضاء الدولية كيقدروا يشوفوا ذاك المرجان فوق الماء كيدوزوا فوق الاسترالي. فكتقدر تطير بطيارة تشوفه، ولا بهليكوبتر، كتقدر دير skydiving فوق منه، اللي واحد l'expérience اللي كتكون واعرة بزاف. وكاين ايضا تقدر تغطس، فملي كتغطس كتشوف واحد الحياة اللي عالم اخر تحت الماء. فكتشوف كما قلت لكم شي حيتان اللي ما عمرك شفتيهم بجميع الالوان، الاحمر، الزرق، خضر، اللي واحد الوقت كيبداو يبان لك بحال كاين شي قوس قزح تحت البحر، حيت جميع الالوان ديال القوس كاينين. كتقدر تعوم تما وتغطس، حيت في ال Barrier Reef دوك الحيوانات اللي خطيرة ما كاينينش بزاف. كيجيو الناس من بزاف د البلايص العالم. باش يقدروا يشوفوا دوك الاسماك اللي ما كاينينش في بلايص اخرين، اللي يقدروا تغطس في واحد كما قلت لكم عجبه ولا شيء عجيب من عجائب الدنيا السبع، بحال كما كيمشيو يشوفوا tour de Pise ولا كيمشيو الاهرامات في مصر. فكاين بزاف الحوايج اللي كتقدر ديروا في هذا ال Great Barrier Reef. كاين بزاف aussi الجمعيات والحكومات اللي كيديروا مجهودات كبيرة باش يحميو هذا المكان، حتى حنا مثلا حنا فاش في ال bateau فاش كنبيعوا ال tours ولا كنبيعوا هاد اي واحد اللي غيمشي يغطاس ولا هذا، فبحال كنتي كنحكروا عليهم انه عندك انت معاك شي حوايج، ما تقدرش تاخذ معاك شي حوايج وانت غاطس، ما تقدرش ما تقيسش اي حاجه. وديما كيكون معاهم moniteur غاطس معاهم اللي كيبقى يقول لهم هاي ما تقيسش هادي، ما تتحركش هادي، كيبقى حاضيك اذا كنتي شي واحد اللي كتحرك مزيان ولا هذا ولا المهم كتقيس حوايج بزاف كيقدروا يطلعوك من الماء ويحيدوك. الا كنتي قبل ما تنزل وتغطس كيشرحوا لك شنو خصك دير وشنو ما خصك دير. الا ما كنتيش كدوي l'anglais ولا ما كنتيش فاهم شنو كيقولوا لك ما كتنزلش في داك الماء، حيت هما شوية strict مع هاد المرجان هذا، وكيعطيوهم نصائح بزاف وهذا باش انه و strict بزاف باش انه ما تافكتيش ليهم هاد المرجان هذا. وقبيله كنت دويت على السكان الاصليين. السكان الاصليين عندهم بزاف الحكايات قديمة على هاد ال Great Barrier Reef. ال Aboriginals عندهم قصص قديمة اللي كانوا كيعتبروه مكان مقدس، وكيربطوه بالاساطير ديالهم والتاريخ ديالهم، بانه كاينين شي حيوانات اسطورية وكائنات اسطورية اللي كانوا عايشين في هذاك القونت، وهذاك القونت راه تيحميهم من المهاجمين وهذا. mais الانجليز في الاخر وصلوا لهم. anyway، الا كنتي غتزور استراليا ما يمكنش ما تزورش استراليا وما تجيش لهاد البلاصة هادي. بحال قلتي الا مشيتي للمغرب ومشيتيش لمراكش، مشيتي للمغرب ومشيتيش مثلا للرباط ولا هذا، مشيتي لباري وما مشيتيش la Tour Eiffel، هاد البلاصة ضرورية تجي لها. تقدر تجي لسيدني، تقدر تجي لملبورن، ادلايد، بزاف البلايص في استراليا، ولكن Great Barrier Reef وهاد ال Airlie Beach ولا كانز ولا بورت دوغلاس ولا كاع هاد المدن اللي كيحيطوا بال Great Barrier Reef ضروري ما تجي لهم، حيت ما غتسماش جيتي لاسترالي الا ما جيتيش لهاد البلاصه. فهادو كانوا معلومات على ال Great Barrier Reef. غنقصو، واقيلا قرب يجي، غنقصيو مورا غنوريكم شي بلايص اخرين عاوتاني قبل ما نساليو الفيديو. ها هو القص جا. انا كنموت على البيتزا وكنموت على الفرماج، خديت quattro typical مغربي. الاخوان خداو des spaghetti، هذا خدا بشوية ال seafood، خدا ما عرفتش شنو هو، mais طبيعة ربيعه. القصة هنا عندهم في ال resto. واحد ال plan زوين في استراليا هو كاين ريستورات من بزاف البلايص في العالم. كاين ريستورات طاليانيين، كاين ريستورات Greece، كاين des restaurants لاتينيين، مكسيكيين وهذا، وكيجيو الناس اللي فهمتي من هذوك الدول وكيطيبوا عندهم وهذا، فداك الشيء كيكون القص زوين. بصحة. وسالينا القص دابا. القص كان زوين، عندهم واحد القص زوين، كيعرفوا يقادوا الالعاب. دابا كنتمشاو غادي لل port. كاين واحد المنظر زوين هنايا، كاين هذا الجسر هذا كتطلع للبحر، او داك ال bateau اللي شفتوه اللي قلت لكم عليه قبيله، speed boat، كيمشي ببنادم كيبقى يدور بهم وكيديروا السمطه هذا، فهمتي شي الحياه. Mais ال view زوين، الجو زوين، شوية بدا كيبرد الحال، الشمس ماشي بحال قبيله. قبيلة كانت الصهد. دابا الجوج، خصنا نرجعوا لل bateau مع 3:15. عندي تقريبا شي ساعه، غنمشي غير للسوبر ماركت ناخذ شي لعيبات باش نحركوا ال bateau. نطلع كاميرا حيت الشمس. Mais الجو ما نقولش لكم. Airlie Beach كاين بزاف ما يدار، قنت زوين اللي يعيش فيه الواحد. عطى الله سميتو les activités وال food options والماكله اللي تقدر تقصي وهذا والحوايج اللي تقدر دير. حنا غنشوف، المهم غنحركو ونكملوا الطريق. ملي غنوصل فين كاين السوبر ماركت نوريكم شي لعيبات تما، بزاف المحلات اللي تما وداكشي، ونشوفوا شنو غنديرو. 9. ال plan تا هو في استراليا، حيت استراليا كيسوقوا على اليسار، ماشي بحال حنا في المغرب. فحتى فين كيتمشاو في الطريق كيتمشاو على اليسار، وانا ديما كنسى هذا ال plan هذا وكنبقى نمشي على اليمين، وديما كنلقى بنادم جايين قدام، عاد كنتفكر فكنمشي على اليسار. وهذا ال plan كيطرى لي حتى فاش كنجي نقطع الشارع، ديما كنشوف في العكس. فمثلا الطوموبيلات راه جايين من اليمين ديالي، فاش كنجي نقطع انا ديما كنشوف في اليسار، هما راه جايين من اليمين، كنبقى ننسى. غادي دابا السوبر ماركت، mais بغيت نوريكم شوية ديال البلايص اللي هنايا. كما كتشوفوا هنايا كاين بزاف المحلات، كاين restaurant، بيران، كلشي هنايا شاد ستون عايش الحياة. هاد القنت هذا اللي هاد السوبر ماركت اللي غادي ليه سميتو Woolworths، كيسميوه هنا Woolies. انا في استراليا بعدا عزيز عليهم كل حاجة يسميوها شي لعيبة اخرى، فهمتي، يصغروا الكلمات بحال حنا الناس في المغرب، مثلا كازا، كازابلانكا كنسميوها حنا كازا، ماكدونالدز كنسميوه ماكدو، هنا كيسميوه ماكاز، بريسبن اللي هي واحد المدينة هنا في استراليا كيسميوها مثلا بريزي. عزيز عليهم يختصروا الكلمات، فماكدونالدز كما قلت ماكاز. فهاد السوبر ماركت اللي غادي ليه سميتو Woolworths. كاين شي واحد اللي كيقول لي Woolworths، غير ال touriste ولا بنادم اللي ما عايش في استراليا، كلشي تيعيط ليه Woolies. هو بحال قلتي مرجان عندنا في المغرب، كبير، عنده فروع everywhere. غنوريكم شي لعيبات فيه. هنا هاد البلاصة هادي باينة عزيز على بزاف ديال الشباب. هاد BWS تابع لهاد Woolies اللي قلت لكم عليه. هنا كاين واحد كبير، فيما كنجيو حنا لهاد ال port، حنا ال crew اللي خدامين في ال bateau كنجيو كنتقداو هنا بزاف الحوايج، كناخذوا شي حوايج اللي يخصونا في ال bateau، حيت في ال bateau ما كاينش كلشي، surtout كاين شي حوايج رخاص. مثلا كنتي عزيز عليك مناضه ولا عزيز عليك snacks ولا شي حاجه، كتاخذهم من هنا رخص من ال bateau بشكل كبير. هاد ال plan لاحظتو في بزاف البلدان اللي مشيت لهم. المغرب فين ما مشيتي تلقاه، ضروري ما تلقى المغرب. Argan oil of Morocco، argan oil of Morocco. عندهم يديروا حتى تخربيق برازيلي، argan oil of Morocco. كاين واحد اخر باللي ما عقلتش فين هو. كاين حتى TRESemmé، عنده واحد بحال هذا، yes، this one. شوف كاتبين فيه Marrakech oil. ما عرفتش شنو هو Marrakech oil، mais فين ما مشيتي تلقى المغرب، واخا مشيتي لاستراليا اللي بعيدة باميال. الا مشيتي لاستراليا ولا مشيتي شي بلاد اللي كيبيعوا des produits ديال الاسترالي، مثلا England، ولا مشيتي حتى لدبي، الا كنتي في الامارات ومشيتي للمايا سوبر ماركت، كتقدر تلقى فيه هاد جوج حوايج اللي غن recommander هم بزاف، ما يمكنش ما تذوقهمش، ما تسميش راسك مشيتي لاستراليا، surtout الا عزيز عليك الشوكولاط. كاين هاد البيمو هذا اللي سميتو Tim Tam ولا كيسميوه Tim Tam، كيجي في بزاف بزاف الانواع، كاين double chocolate، كاين كراميل، كاين original، كاين الشوكولاط كحل، كاين حتى اللي فيه النعناع. mais راه هاد Tim Tams راه شي حاجة اللي ما عمرك ذقتيها في حياتك. ما تقارنش ليا حتى شي بيم ولا حتى شي شوكولاط بهذا. واحد بحال قلتي unique unique unique، يعني في ال level ديالو بوحدو. حاجة اخرى اللي غننصح بها هي واحد المشروبات غازية ديال واحد الشركة سميتها Bundaberg. كيصايبوا شي مشروبات زوينين. فمثلا هذا les tropical mango، كاين هذا les passion fruit، كاين هذا les lemonade، كاين ال diet. هما بحال هادو، surtout كيبان لك بحال راه beer، ولكن راه ماشي بيره وما ما كيتخمروا ما حتى شي حاجه، غير بحال قلتي مشروبات غازيه، بحال قلتي Schweppes citron ولا والماس، ديك اللي خرجت في المغرب اللي موهيتو هذا. ولكن راه بزاف وغاليين، راه واحد كتشري بشي 6 دولار اللي تقريبا قرعه صغيرة ب 6 دولار، اللي تقريبا المغربية ضرب 6 في 6، 36 درهم. ما رخيصاش، mais راه بنة لا تقاوم. المهم المولات هنا والمحلات هنا عندهم بحال داكشي ديال المغرب، ما كاينش فرق، mais des produits اللي ما تلقاهمش في المغرب، فهمتيني. عندهم شي تخربيق هنايا اللي زوين بزاف. هي الامن والامان، كدير كلشي بوحدك، كاينش المشكل. كاينه كاميرا فوق منك حاضياك، الا طرا شي plan ولا شي لعبه تيجريو معاك، تخلص كلشي راسك، كاينش المشكل، كلشي هو هذاك. ال plan امتى غيديروها عندنا حنا في المغرب ما عرفتش، mais كلشي بخير على صافي. خدينا اللعيبات، تقدينا داكشي اللي خصنا. شو دابا نشوفوا الدراري، خليتهم تيعوموا، موراها غنمشيو نرجعوا لل bateau. في الطريق غندوي لكم شوية اكثر على شي حوايج اللي ما ذكرتهمش في الفيديو. وانا باين لي هذا الفيديو غنقسمو على جوج. شوفوا شحال من دقيقة غيخرج الفيديو. رجعنا لل port دابا. دابا كنتسناو، كاين شوية واحد الصف، حيت كما شفتوا قبيلة بنادم خصو يركب في واحد ال bateau صغير، وداك ال bateau صغير هو اللي كيديك الكروز. ودوك الباطوات الصغار كيهزوا 250 واحد في كل دقه، وخصهم يمشي ويرجعوا، كاينين غير ثلاثه، فضروري كاين شوية واحد الصف. فكاين واحد الصف لداخل، فقلت انا في بلاصة ما نبقى واقف في الصف نتسنى شوية برا. هذا وانا نوريكم واحد ال plan لقيته زوين، لقيت واحد الحجرة مقنته في واحد القنت زوينه، حجره وشي واحد رسم فيها السلطعون، كاتبين فيها اللور العيبات. هذا واحد ال plan كيديروه بزاف الناس، كاتبين فيها فيل روك مسمينها 3585، يعني واقيلا كاين شي 3500 حبه منها. keep or hide، وبوستي الى لقيتيها بوستي تصويره في فيسبوك وحاطين ال group، سميت ال group وهذا. mais زوينه، souvenir زوين فابور. هاد ال plan يقدروا يلصقوا لك في شي بلايص في دوك الدول اللي كيسكاميو، يقول لك حق 10 دولار ولا شي لعبه 100 درهم، صناعة تقليدية ولا شي تخربيقه. انا فابور souvenir الله يفكرنا في هاد البلاصة هادي اللي غنتوحشها، حيت هادي اخر سيمانه ليا في bateau. فنهار الحد غنمشي بحالي، غنمشي للمغرب. Mais غنتوحش هاد البلاصة هادي، surtout que فهمتي بلاصة زوينه، بلاصة positive، الناس اللي فيها كلشي positif. كتحس بالطاقة الايجابية ديال البنادم اللي عايشين فيها. فين ما مشيتي بنادم زوينين. نقدر نقول لك مقارنة باستراليا كامله، كاين بزاف ديال البنادم هنايا اللي فهمتي positif اكثر par rapport المدن الاخرين. فمدن اخرين كاين بنادم اللي فهمتي شوية مسطي، كاين شي مدن اللي فيهم مخدرات strong كاع، كاين كاع الكوكايين وتخربيق. فمثلا بحال سيدني، بحال ميلبورن، بحال ادلايد، قضية شوية فهمتي كاين. المهم nice، استراليا بشكل عام ظريفين وزوينين وولاد الناس، mais parfois في شي مناطق كتكون القضية شوية حامضه، شوية الاجرام وهذا. mais هاد البلاصة هادي فهمتي بحال قلتي مسالمه، شفشاون المغرب، شفشاون استراليا نقدر نقول لك. Mais امور هي هذيك. المهم غنرجعوا لل bateau نعسوا واحد شويه، غنبدا الخدمة دابا 3، غنبدا الخدمة مع ديك 5:30. فما رجع لل bateau نعس شويه، مورا نفيق نبداو الخدمة عاوتاني. هذه نهاية الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم. ايرلي بيتش وهاد ال vlog صغيور اللي درنا فيه، ما غطيتش كلشي، mais حطيت كاع داكشي اللي قدرت عليه. حطيت دويت شوية على باش معروف هاد البلاصه، شنو الحوايج اللي تقدر دير فيها. وريتكم شي فيديوهات من الدرون ومن الطيارات وفي الغاطس. فبلاصه زوينه، الا قدرتي تجيو لاسترالي فيزيتيو ايرلي بيتش ولا هاد البلاصة اللي في هاد ال north كاملة، ويتساندايز، وهذا منطقة زوينه، ما غتندموش، غدوزوا وقت زوين. نهاية الفيديو ان شاء الله باقي غادي في هاد الكروز هادي غادي نيت لواحد واحد المدينة اخرى سميتها كينز اللي قريبه. نقدر حتى ندير فيها شي vlog، نصور شوية هذا. غادي لواحد ال port اخر زوين سميتو بورت دوغلاس، زوين حيت فيه واحد ال zoo زوينة كتشوف فيها ال kangaroos وهذا. كنت déjà مشيت لها، mais ما بغيتش نخرج في هذاك ال port، حيت هذاك ال port هو اللي فين غنجمع حوايجي وهذا باش فاش غنسافر. Mais باقي غيجيو فلوغات على بلايص اللي غنمشي لهم وهذا، حيت باقي خدام في باطوات، باقي غنمشي لبلاصات. بزاف. عندي ال contrat الجاية كاينه في نيو اورلينز في ميريكان، وغنمشيو بزاف لكي ويست فلوريدا، نمشيو جامايكا، نمشيو لبيليز، نمشيو لجراند كيمن، نمشيو للمكسيك. غنسارى واحد شويه، وعاوتاني مستقبل راه بزاف ما يتشاف. المهم، شكرا شكرا اللي بقيتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش، هادو من اول فيديوهات اللي داير. باقي هاد la chaîne ما فيها حتى شي حاجه، ما فيها لا متابعين لا حتى شي حاجه. ما الا عجبكم الفيديو وبغيتوا تشوفوا اكثر، ديروا subscribe، خليو لنا شي commentaire زوين تشجعونا عليه، ديروا like باش يطلع الفيديو. الا قدرتي، الا بغيتي تبارطاجي فيديو مع شي واحد توري هاد البلاصة هادو، ما تنساش دير هذا. وشكرا حيت بقيتو. تشاو.